الله يبارك الله يبارك، دربوش عامر الحرام عامر يهدر. معليش سقسيك، هذا عرس ولا جنازة ولا طهارة؟ والله ما فهمت. لا، هذه جنازة. الله أكبر، الله يرحمه الله يرحمه دايما ربي. لا، مش جنازة، هذه الربعين تاع واحد. 40 واحد مات ضربة واحدة، الله أكبر، الله يرحمهم الله يرحمهم. وزيادة الحم هنا عايشك. ماشي 40 واحد مات، هذا واحد مات عنده 40 يوم. و40 يوم هذا وين راح تدفنوه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، هو دفناه عندنا 40 يوم. فهمت فهمت. و40 يوم وهذا وين باه راح ديروا العشاء؟ با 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 با. او زيد لنا شوي بربوشه عايشك. الله يرحمه الله يرحمه. هاك تشوف باش الناس يجيو ياكلوا يديو الاجر، هم خايفين من الكورونا هذه. ياش من كورونا، الموت وحده. وهذا المرحوم كيفاش مات؟ مات بالكورونا مسكين.